السلام البنات. اليوم جيتكم بوصفة جديدة ان شاء الله. غادي نعملوها وصفة تبييض الوجه. كنتمنى تعملوها، فهي كتبيض الوجه، كتعطي واحد النضاره. عن تجربة، فانا كنستعملها يعني مره في السيمانه هكا كيمكن لك تستعملها. يعني المكونات ديالها كلها مكونات مفيده وكتبيض الوجه وكتنظفو، فما تعكزوش عليها. هذه وصفه. راه كنت باقا عملت لكم وصفه اخرى ديال تنقيه الوجه وشد الوجه وباش تخلصوا من ديك التجاعيد يعني الصغيره. ومقشر، اليوم غادي نعمل لكم مقشر وغندير لكم وصفه لتنظيف الوجه. فاول شيء كنبداو بالمقشر. المقشر كيمكن لكم تعملوا مقشر اللي استعملناه المره اللي فاتت، اللي هو مكون من القهوه. رجعتوا الوصفه السابقه. مكون من القهوه والسكر او القهوه والملح حسب البشره. يعني البشره اللي كتحمل الملح، القهوه والملح وزيت زيتون. واللي ما كتحملش الملح يعني القهوه والسكر وزيت الزيتون. اليوم حتى هو نفس الشيء، يعني كنعتمد نفس المقشر. يعني القهوه كنعتمد عليها بزاف، فهنايا القهوه ايضا بقايا القهوه كما كتشوفوا. ها هي هذه بقايا القهوه. فانا عملت غير شويه يعني على ثمن الوجه ديالي. وغنزيدوا عليها هذا الكوكو. زيت الكوكو فهو متواجد في كل الاسواق. يعني بالنسبه للناس اللي هنايا في اسبانيا راهم هذا ميركادونا، كاينه في اوراماس، كاينه في الديه، كاين في كل بلاصه. لكن هذا ديال ميركادونا حاليا فكتشوفوا هو يعني كيكون هكا جامد بحكم البرد. فكنديروا واحد الكميه، يعني كميه ما كاينش كميه. يعني ملي كتشوفوا ديك القهوه يعني تلبست بزيت. ولا ما عندكمش زيت الكوكو كيمكن لكم تعملوا زيت الزيتون، ماشي مشكل. صافي، هي غادي تهدك لان البرد والجامده، فكتبان لكم يعني بحال اللي ما كتيرش، ولكن غتبقاو تستعملوها على الوجه. راه كتسخن وكتبقى تطلق. يعني هذا هو المقشر ديالي، غادي نقشر به وجهي. ما عندكمش القهوه يعني ما حضراش، يعني ما استعملتوش ديك النهار القهوه، كيمكن لكم تعملوا غير الملح وزيت الزيتون او السكر وزيت الزيتون او السكر وزيت الكوكو وصافي. ها هي بدات كتطلق شويه. صافي، هذا هو المقشر ديالنا. راكم عارفين المقشرات، يعني ابسط مقشر هو هذا المقشر ديال القهوه مع الزيت، اي زيت يعني زيت الكوكو طبعا لانها مفيده للبشره وحتى هي مبيضه للبشره. زيت الزيتون حتى هي مفيده للبشره ومبيضه. واي زيت يعني مثلا عندكم زيت الورد، ممكن ديروا اي زيت يعني انسان عنده متوفر كيمكن له يديرو. فكناخذوا هاد المقشر وغادي كتعملوا بحال اللي عملناه المره اللي فاتت. يعني كتعملوا بطريقه دائريه هكا، كتبقى تحك يعني في الوجه ديالك حتى كتنظفوا مزيان. ومن بعد كتغسلوا بالصابون يعني باش يزول منه الزيت، باش الوجه يمتص الوصفه. صافي، هذه هي مقشر. غادي نخليه هنا، ولا نخليه هنا باش يبان لكم. نجيب زلافه اخرى وغادي نعدلو دابا الماسك اللي غنحطو على وجهنا لمده نصف ساعه او حتى يبس. الماسك كيتكون من طحين الحمص، من مايزينا وطحين الارز. وان هاد الثلاثه بهم مبيضين ممتازين. ثلاثه واحد ما يتخير على واحد، كلهم مبيضين. هذا هو طحين الحمص، عملت منه معلقه واحده لان غير وجهي يعني ما كان علاش نكثر ويبقى كل ما نبغي ندير.
ها هو كنعملو هاد معلقة طحين حمص يمكن لك طحنو على يدك، في نفس الوقت كيمكن لك تجيبو من مطحون من برا، راه كيتباع مطحون سواء كان في المغرب او هنا. في المغرب راه موجود عند العطار، وهنايا اسبانيا كيبيعوهم الاسيويين، يعني الناس الباكستان. هذه مايزينا نفس الشيء، يعني معلقة مايزينا. وهذا ثالث مكون اللي هو طحين الارز، يعني كيمكن لك تشريه حتى هو راه موجود في ميركادونا، كيمكن لك تجي تشريه واجد او لا كطحنو، كتجيب الرز وكطحنو يعني كيف. وطحين الارز مفيد بزاف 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 للبشره، كيبيض كيشد الوجه. راه كتشوفوا الصينيين كلهم كيستعملوا الطحين ديال الارز، راك تشوفوا البشره ديالهم كي دايره صافيه وعندهم بشره بحال لي بيبي، فهما كيعتمدوا الارز بزاف. صافي نخلطوا هاد المكونات، نقشر نخلينا كنخلطوا هاد المكونات هكا مع بعضو، ومن بعد كنضيفوا عليهم دانون مسوس، اي دانون مسوس عندنا، ولا ما كاينش دانون كيمكن لكم تستعملوا حتى الحليب مزيان. دانون حيت فيه الخمائر. خلطوا تنتحصلوا على كريمه ولا ما يجينا كتبقى تنوع. صافي كنخلطوها مزيان. صافي هكا كنكونو حصلنا على الخليط. ها هو كنغسلو وجهنا مزيان، نعملو المقشر كنغسلو وجهنا مزيان، ومن بعد كنحطو هاد الماسك كندهنو على وجهنا كامل، ما كنعملوش تحت العينين. صافي وكنخليوه حتى نشوفوه، يعني ما كيضرش الوقت، يمكن لك تخليه من ربع ساعه ثلث ساعه حتى نص ساعه، المهم حسب من يبس. صافي يعني انسان كتفزك ديك الساعات وجهك، يعني كتفزقو، يعني ما حاول ما تفركشي وجهك، لان كاين الوجه اللي يعني كيكون حساس. وعمل عليه هذا وهذاك، وبدا تغسلو تحيدو بشويه بشويه، ومن بعد غتجي تشوفه يعني الوجه كيصفى كيولي فيه واحد النضاره. وعمل له الكريمه ديالك اليوميه، ولا عملتي في الليل الكريمه الليليه ديالك، ولا ما كانش يعني كتعمل غير شويه زيت الكوكو، كتاخذ شويه ديال الزيت ديال الكوكو وكدهنها في الوجه ديالك، يعني حسب داكشي اللي كتستعمل. صافي بهاد الوصفه كنقول لكم جربوها، ما غاديش تندموا، يعني سواء الوصفه او المقشر، فهما الاثنين يعني صراحه ممتازين بزاف. خصوص هاد الوصفه فكون المكونات ديالها فهي مبيضه، كيمكن لكم تستعملوها على الوجه والعنق كذلك. الناس اللي كيعانيو من تصبغات في العنق حتى هو كيمكن لك تستعملو دهنو على عنقك. كنتمنىكم تستمروا فيها. الانسان اللي كيشوف ان وجهه فيه تصبغات يمكن يستعملها، يمكن تستعملها حتى 2-3 مرات في الاسبوع، ما كاين حتى مشكل، لان ما فيهاش لا حامض لا حتى شي حاجه. انا كنفضلها هكاك. بغيتو كاين الناس اللي وجههم كيتحمل الليمون، فكيمكن لهم يضيفوا شويه د الليمون، ما كاين حتى مشكل، لكن انا ما كنضيف عليها لا ليمون لا والو، كنستعملها هكا. هذا ماشي معنى ما كنديرش الليمون، انا وجهي كيتقبل الليمون، مره كنعمل وصفات فيها الليمون، ولكن هذه يعني كيمكن لك ديرها وتعاودها ماشي مشكل. الله يجعلك مديرها يوميا هاد الوصفه، ما كاين حتى مشكل، بالعكس مغذيه للوجه.
هادي انسان يمكنلو كل ما يدخل للدار يعني يكون برا يسالي من الخدمة ديالو هادي يجي ويديرها يعدلها ويخبعها في النيبيرة يعمل يعني 3 أيام عاوتاني تساليلو يعدل وحدة أخرى باش يستعملها ماشي مشكل مرة في السيمانة مرة 2 مرات السيمانة ما يعني ما فيها حتى شي ضرر صافي. وبالنسبة لزيت الكوكو هانتوما كتشوفو ماشي بالضرورة يكون هاد النوع أي زيت الكوكو متواجد عندكم يمكن لكم ديرو مكاينش زيت الكوكو أي زيت آخر صافي. بهاد مع هاد الوصفة كنتمنى لكم من بعد ما عملنا وجدنا كلشي دابا غادي نحطوها ان شاء الله على الوجه ديالنا غادي نقشر الوجه ديالي غادي نغسلو ومن بعد غادي نعملها وغنوريها لكم يعني الوقيته اللي غادي نديرها ومن غتيبس وغادي تشوفوا يعني كيفاش يعني ممتازه اللوجه صراحه. كما كتشوفون كنديروا له يعني ما كنوركوش بزاف يعني حركة دائرية بلا ما نوركو بزاف على الوجه ديالنا غير شويه شويه. الفم ديالنا تا هو هاد الجوانب صافي هكا نغسلو الوجه ديالنا. جات نظف صافي كنبداو نديرو ماسكتين انا تعمدت نعمل لكم الماسك باش تشوفوا انني يعني كنديرو الراس يعني ماشي هيا كنعدلو. صحيح انا ماشي بيضاء يعني انا ماشي بشرة ديالي بيضاء ولكن المهم تكون نقية.
نمشي من الأبيض نسمع شوية. صافي نخليوها هكا. ندير هكا من فوق شوية. مع ملوجة وتجير. يمكن لكم ديروها تا العنق ديالكم، انا مبغيتش ندير عنقي ونسق حوايجي، ولكن احسن تكونوا بشي حاجه مفتوحه ديروها العنق ديالكم. صافي هي نتسناو عليها تتيبس واحد 4 ساعات ثلث ساعه حتى نص ساعه حسب الجو. كل ما كان الجو بارد هو كتعطل. صافي هكا كنخليوها، من بعد كنغسلوها وندهنو الوجه بالكريمه. صافي هادي هي الوصفه. يلا غادي نخليكم سلامه.